الخدمي وصل للعظم والشر عمى قلوب الناس. رانا عايشين في واحد الزمن وين تأمن ولدك عن جارك يردها لك جدة حميدة. فاجعة كبيرة صرات في المسيلة في الجزائر. شيرة صغيرة عندها 4 سنين، ملايكة، سموها جوري، راحت جريمة غدر وين العقل ما يتقبلهاش. وين الاخبار اللي راهي تتداول باللي هاد الشيرة في الاول قالوا باللي طاحت من quatrième étage، وعلى حسب الاقوال اللي راهم يقولوهم دروك باللي هاد الشيرة ما طاحتش وحدها، باللي جارتها طاحت فيها بالمهرس، ضربتها ضربتها، من بعد قاستها من الفوق، قاستها من ال quatrième étage باش تفوت الموت تاعها ك accident. تخيلوا معايا، طفله عندها 4 سنين، مرة طاحت فيها بالمهرز وتزيد تقيسها من فوق من ال quatrième. وراها الضمير تاع هذا الشيطان؟ كيفاش طاوعها قلبها باش دير هذه الفعلة وين تضرب شيرة عندها 4 سنين بالمهراز وتزيد تقيسها من ال quatrième étage؟ هذا message لكل اب وكل ام يخاف على الابن والابنه تاعه. عسوا ولادكم، الزمن اللي رانا عايشين فيه ما تأمنوا فيه لا قريب لا بعيد. ربي يرحم هذه جوري وبلاصتها الجنة إن شاء الله، ويصبر الأهل تاعها ويصبر ميمتها. كل واحد يقول لي لو كان يكون عندها الدور تاع قاضي في هذه القضية، شو هو الحكم اللي تحكم على هذا الوحش اللي دار هذا الفعل؟ مع هذا، السلام.